à tous. J'espère que vous allez bien. C'est la première vidéo de ma chaîne et elle parle à les genres de texte ou bien les genres littéraires de texte. Avant la leçon d'aujourd'hui, j'espère que vous cliquez sur like et abonnez. Alors, les genres littéraires du texte, il y a 5. Il y a le roman, la nouvelle, le conte, la pièce de théâtre et la poésie ou bien le poème. Alors, le roman. Le roman, c'est un genre littéraire relativement long. Elle est composée de beaucoup d'actions imaginaires et beaucoup de personnages. Elle écrit en prose. كيفاش؟ يعني هاد لو رومان en arabe يعني الرواية كتكون عندنا طويلة وكتشمل لينا بزاف ديال الأحداث اللي كتكون متخيلة وبزاف ديال الأشخاص كتكون مكتوبة باغ دي باراغراف يعني كتكون اون بروز كيف مكتوبة هنايا بواحد الشكل يعني غادي يعني باش نشرح لكم اكثر ماشي بحال لا بويزي يعني ماشي بحال القصيدة كتكتب لينا باغ دي فير يعني بأبيات شعرية ولكن هاد النص هذا أولا هاد الرواية كتكتب لينا يعني عادي يعني فقرات من بعد كاين عندنا لا نوفيل. La nouvelle, c'est un récit court et fictif qui limite le nombre de personnages et d'événements. Sa fin est généralement surprenante. قال لك هنايا لا نوفيل c'est un récit يعني واحد القصة كتكون قصيرة كور يعني هي فيكتيف قصيرة كي ليميت لو نومبر دو بيرسوناج يعني كتحيد لينا يعني كتزيل هذاك العدد ديال الاشخاص اي ديفينمون يعني والاحداث صافا اي جينيرالمون سوربرونانت يعني غالبا جينيرالمون كتكون عندنا النهايه كتكون عندنا مفاجئه كنلقاو الصدام يعني ما كنكونوش عارفين حنا كيفاش غتكون النهايه واش حزينه ولا سعيده حتى كنتفاجئوا بواحد الحاجه يعني بواحد الحدث كيكون مفاجئ في هذيك ليستوار. Après, le conte. Le conte, c'est un récit d'imagination assez bref, très court. كاينين هنايا اللي غادي تخلطوا ليهم ما بين لا نوفيل اي لو كونت. كيفاش الفرق بيناتهم؟ لا نوفيل قلنا كتكون يعني ان ريسي كور اي فيكتيف ولو كونت سي ان ريسي ديماجيناسيون اسي بريف تري كور. يعني لا نوفيل راها قصيره ولكن لو كونت قصر يعني قصر من هذاك لا نوفيل كتكون عندنا قصيره بزاف يعني لدرجه تقدر يكون عندها يعني لو كونت تقدر يكون فيه باج دو باج بيان باج ادمي على حسب يعني كتكون قصر من لا نوفيل. Bref, قلنا très court et se caractérise par la présence de l'expression elle était une fois. يعني toujours كتلقاو في البداية ديالها مكتوبة elle était une fois يعني كان يا ما كان. Après, la pièce de théâtre يعني كنتحدثوا هنايا على المسرح. C'est un texte composé notamment d'un dialogue. يعني هاد التياتر المسرح كيكون يعني كيتشكل لينا كيفاش كيتشكل لينا كيكونوا فيه واحد يعني دي ديالوج يعني واحد الحوارات ما بين واحد الاشخاص كيكون عندنا في هذيك المسرحيه مثلا كي بوتيتر جوي سور سين يعني غالبا يعني كي بوتيتر يعني في الغالب بوتيتر يعني غالبا كتكون عندنا كتلعب لينا فوق الخشبه ديال المسرح. لو تhéâtre contient des personnages qui prononcent des paroles appelées répliques. هاد لو تhéâtre هذا كيتشكل لينا يعني كيكونوا فيه واحد الاشخاص كيقولوا واحد الهضره يعني دي بارول كتسمى لينا لي ريبليك. باش نفصل لكم اكثر اشنو هما لي ريبليك غادي نعطيكم مثال. باغ اكزومبل احمد اي علي يعني دار بيناتهم واحد الحوار ان ديالوج. احمد سالو كيسكو تو في علي جو ريفيز مي لوسون. اشنو كاين هنايا؟ احمد قال ما بين احمد وعلي كاين واحد لو ديالوج ولكن الهضره ديال احمد راها ريبليك والهضره ديال علي راها ريبليك يعني كيكون عندنا الديالوج كيكونوا فيه دي ريبليك يعني دي بارول. هذا هو الفرق. احمد راه قال واحد الريبليك يعني واحد الهضره
وعالي حتى هو قال هضرة أخرى، يعني سولو والآخر جاوب، كل واحد وقال الهضرة ديالو، ولكن بيناتهم راه كاين واحد لو ديالوغ، هذا هو الفرق. قلنا لي ريبليك كيف ما شرحت لكم دابا comporte aussi des phrases qui décrivent le discours ou les personnages nommés. يعني كنهضروا هنا على لي ديداسكالي يعني اللي مثلا عاقل عليهم كنا قبل قريناهم، ويعني غادي تكونوا دزتوا عليهم، يعني واخا ما غاديش تكونوا يعني قريتوهم تفصلتوا فيهم مزيان، مي على الاقل غادي تكونوا سمعتوا بهم في يعني في السابعه ولا الثامنه ولا الكاتريام اني على حسب. قلنا لي ديداسكالي هي هذيك الهضره يعني ديال هذاك الراوي اون arabe، هما لي ديداسكالي يعني لي بارول دو، يعني لي بارول دي بيرسون كي كونت، هذاك الراجل اللي هذاك السيد اللي كيحكي باردون اللي يعني اللي يعني كي راكونت، كيقول واحد الهضره كتقال اونتر بارونتيز في الغالب، حيت لي ديداسكالي كاينين انواع حتى هما فيهم يعني انواع، يعني بلا ما نتلفكم بهذا الشيء. المهم لي ديداسكالي هي الهضره ديال الراوي كيقولها، كتكون بين قوسين في الغالب كتوصف لنا مثلا كنقولوا كتوصف لنا مثلا هذاك الشخص اللي كيدوي واش هو حزين، يعني في الغالب كيكونوا لي سونتيمون ديال دي بيرسوناج. غادي ننتقلوا دابا لا بويزي ou bien le poème. C'est l'art qui consiste à combiner، يعني واحد الفن qui consiste à combiner entre les sonorités et les rythmes، واحد الفن اللي يعني كيحافظ لنا على نفس الإيقاع، نفس الإيقاع كيكون عندنا، يعني لا بويزي يعني قصيدة كتحافظ لنا على نفس الإيقاع. سو جون كومبورت ديفير، هاد النوع الأدبي كيكونوا فيه ديفير يعني واحد الأبيات شعرية كي سو تيرمين بار دي ريم، يعني في الاخر كينتهي لنا بالقافيه.